شلونك؟ هلا خالة. هلا خالة، شلون صحتك؟ الحمد لله. شنو هاي الابتسامة الحلوة؟ أنا أنت عرفت الأحلى. اسمك قبل التصوير، صقر. صقر مو صقر، بس سميني صقر عادي. يمه فدوة أروح، أنا أحب صقر. يلا. أنت تقول عادي. صقر بكيفك. عادي، سميني صقر. شنو تبيع هنا؟ مي؟ مي. مو؟ اي. اي، أنت بالمدرسة؟ اي. يا صف؟ بالسادس. ما شاء الله، زين شلون أنت تشتغل وتدرس؟ شلون مدبرها؟ والله خالة شو نسوي، العيشة صعبة. اي، بابا ما يشتغل؟ لا والله خالة. بس أنت تشتغل. اي والله خالة. اي، أي ساعة تجي هنا للسوق؟ إذا دوامي مثلا ظهري أجي بال9، أروح بال11 حتى ألحق أبدل وأروح للدوام. اي، ومن ترجع من المدرسة؟ من أرجع ترجع من بعد المدرسة؟ السوق لو لا؟ إذا أكو وقت أرجع، إذا ماكو وقت ما أرجع، أبقى أقرأ. زين مو صعبة عليك؟ والله شو نسوي خالة. تلحق تلعب ويا أصدقائك بالشارع؟ لا والله ما أنزل، ما أطلع ألعب. بس أنت الطفل الوحيد بالبيت؟ البابا لا، والماما؟ عندي بعد أصغر من عندي اثنين، وعندي أخت أكبر من عندي. وأنت تصرف عليهم؟ أي والله خالة. زين بابا ليش ما يشتغل؟ والله خالة أبويا عنده بس كله وحدة. وين بيتكم؟ يم على الشارع الرئيسي، شقة. عايش أجرين. بشقة إيجار؟ أي والله خالة. ايش قد إيجاركم ماما؟ والله خالة 250. وهذه أنت تشتغل وتنطي إيجار ومعيش أهلك لو أي أكو والله. أحد يساعدكم؟ أي والله خالة، وهمات أبويا قدم على الرعاية. إيه؟ ما طلع له؟ لا، يقولون طلع اسمه بس بعد ما استلم. يعني بعد ما اجاكم ندري. الباحث؟ لا ما الباحث اللي يشوف البيت ويقيم الوضع. لا ما اجى. إيه. زين انت بس تبيع هنا مي؟ ايه، ومرات اذا ماكو مي ابيع علاليق. صار لك كم سنة هيك انت صقر؟ من الصف الرابع. رابع ابتدائي. اي، ابيع الى حد الان. إيه. زين شنو هذه الكاسكيته الحلوة؟ هذه اخذها؟ اخذيها بس بالعافيه. اني والله نشوف شكلها شنو، حلوة علي لو عليك حلوة؟ عليك احلى. علي احلى. يوم فدوه حبيبي، اخذها لو ما تقبل؟ بالعافيه عليك. بالعافية. عندي بعد حبيبي. وحده هم. الله يعافيك. ايه زين انت تبيع مي وانيق ومهتم بنفسك. صقر، شنو حلمك او امنيتك؟ شنو تتمنى؟ اصير دكتور. حبيبي ان شاء الله تصير دكتور. ابوي ان شاء الله يشافى، اتمنى. ان شاء الله عمري. هذا مبلغ مالي مقدم من قناة الفرات الفضائية، الزمن. شكراً. تتمنى به ان شاء الله. شكرا. انا اتمنى لك الحياة السعيدة. رحم الله والديك. ان شاء الله اشوفك شاب إن شاء الله. طموح ومحقق امنيتك وتصير دكتور. ان شاء الله. افضل دكتور بالعالم. هذه حرجع انت أنت الأحسن. لك. يلا شكرا. العفو. يا سوي الكاميرا bye bye. bye bye.